السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مدرسة القانونية المغربية. عدد جديد من النشرة القانونية. وصلنا اليوم للعدد 48. مرحبا بكم في النشرة القانونية اللي جات المتابعة كل ما هو مسجل في الساحة القانونية من أخبار وقوانين وتشريع، ومتابعة لأهم القوانين التي دخلت حيز التنفيذ من خلال فقرة ملخصات الجريدة الرسمية، وكل ما يخص مباراة التوظيف الخاصة بطلبة القانون خصوصا، وكذا متابعة كل ما يخص المصدر والجهات القضائية وفقرات أخرى. هذا هدف النشرة، مشاركة كل ما هو مرتبط بالقانون. أهم ما جاء في فقرات هذه النشرة. أول فقرة كيف العادة وهي آخر الأخبار القانونية. الخبر الأول: المحكمة تقضي ببطلان إنذار قضائي باللغة العربية. في سابقة مثيرة قضت محكمة الاستئناف بالرباط ببطلان إنذار وجه باللغة العربية الأجنبية تقيم بالمغرب من غير الناطقين باللغة العربية في إحدى قضايا الكراء. القرار يعيد إلى الواجهة إشكالية ولوج الأجانب غير الناطقين باللغة العربية إلى العدالة، والتي سبق لعدة مؤسسات وطنية ومنظمات غير حكومية إثارتها. يعبر هذا الحكم القضائي عن توجه جديد في قضايا الإيجارات التي تهم الأجانب بالمغرب في الوقت الذي صدرت فيه عدة أحكام متواترة تكرس ضرورة استعمال اللغتين العربية والأمازيغية في الإدارات العمومية وفي مجال التقاضي بوصفهما لغتين دستوريتين عوض عن استعمال اللغة الفرنسية. جاء قرار محكمة الاستئناف بالرباط ليلزم الملاك بضرورة توجيه الإنذارات بالإفراغ باللغة التي يفهمها المستأجرون، وغالبا ما تكون هي اللغة الفرنسية والتي تستعمل في تحرير عقود الإيجارات. من المأمول أن يشجع هذا الاجتهاد القضائي الحديث على تكريس حق الأجانب في الولوج للقضاء للمطالبة بإعمال الحقوق الاقتصادية والاجتماعية، وبالأخص للفئات المهمشة وكذلك غير الناطقين باللغة العربية، في ظل توالي صدور قرارات رسمية ووطنية ودولية وأخرى غير حكومية تؤكد العقبات التي تواجه هذه الفئات أمام المحاكم، من بينها عائق اللغة وتعيين مترجم والحصول على المساعدة القانونية. بالنسبة للخبر الثاني: منصة رقمية جديدة تقدم خدمات قانونية وقضائية لفائدة مغاربة العالم. أطلقت الوزارة المنتدبة المكلفة بالمغاربة المقيمين بالخارج بالتعاون مع وزارة العدل والمجلس الأعلى للسلطة القضائية ورئاسة النيابة العامة ووكالة التنمية الرقمية منصة رقمية لتقديم الخدمات القانونية والقضائية عن بعد لفائدة المواطنين المغاربة المقيمين بالخارج، وذلك طيلة الفترة الممتدة ما بين 15 يونيو الجاري و 15 شتنبر المقبل. قالت نزار وافي الوزير المنتدب لدى وزير الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج المكلفة بالمغاربة المقيمين بالخارج أن هذه المنصة تمكن مغاربة العالم من حجز المواعيد عن بعد والتواصل عبر تقنية الفيديو مع حوالي 25 قاضيا كمرحلة أولى، على أن يصل العدد إلى 50 قاضيا من كل من المجلس الأعلى للسلطة القضائية ورئاسة النيابة العامة وموظفي وزارة العدل والوزارة المنتدبة المكلفة بالمغاربة المقيمين بالخارج، قصد الحصول على الخدمات القانونية والقضائية خلال الفترة المعلن عنها وستكون مستدامة بعد ذلك. وقالت أيضا الوافي أن الخدمات القضائية عن بعد تمكن المغاربة المقيمين بالخارج من مواكبة قضاياهم بالمحاكم والإجابة على استفساراتهم وتخفف من معاناتهم خلال مقامهم الصيفي، وذلك عبر التواصل عن بعد. الخبر الثالث: مشروع مرسوم يتعلق بإحداث تعويض عن التنقل عبر البحر لفائدة المغاربة المقيمين بالخارج. صادق المجلس الحكومي على مشروع مرسوم يتعلق بإحداث تعويض عن التنقل عبر البحر لفائدة المغاربة المقيمين بالخارج المسافرين عبر الرحلات البحرية الرابطة بين موانئ فرنسا وإيطاليا والبرتغال وموانئ المملكة المغربية. حسب بلاغ المجلس الحكومي يأتي مشروع هذا المرسوم تبعا للتعليمات الملكية، ويروم تحديد تعويض مالي بصفة استثنائية لفائدة أفراد الجالية المغربية المقيمين بالخارج المسافرين عبر الرحلات البحرية للمرة واحدة وأخيرة ذهابا وإيابا، وذلك خلال الفترة الممتدة من 15 يونيو 2021 إلى 30 شتنبر 2021. تجدر الإشارة أن آليات وكيفية صرف هذا التعويض ستحدد بقرار مشترك بين وزير التجهيز والنقل واللوجستيك والماء ووزير الاقتصاد والمالية وإصلاح الإدارة. الخبر الرابع: النيابة العامة تدعو إلى ترشيد الاعتقال الاحتياطي. سجل الدوري لرئاسة النيابة العامة أن الاعتقال الاحتياطي عرف ارتفاعا متطردا منذ بداية سريع حالة الطوارئ الصحية بالمغرب، حيث بلغت نسبته من تم شهر أبريل من السنة الجارية 44.47% من مجموع الساكنة السجنية المقدرة ب 86,223 نزيلا ونزيلة، من ضمنهم 38,357 مصنفين كاحتياطيين. وإذ كان الأصل في تطور معدلات الاعتقال الاحتياطي أن تتدخل فيه عدة عناصر ومحددات قضائية وغير قضائية كارتفاع أو انخفاض منسوب ارتكاب الجرائم، وكذا زيادة في عدد الأشخاص المقدمين إلى العدالة الجنائية للاشتباه في ارتكابهم لجنايات أو جنح. تضيف الدورية ذاتها فإن الارتفاع المسجل حاليا في عدد المعتقلين الاحتياطيين يرجع بشكل أساسي إلى الصعوبات التي أفرزتها الجائحة على سير الجلسات، والذي أثر بشكل واضح في وتيرة تصفية القضايا، الرغم من نجاح التجربة الرائدة في بلادنا في اعتماد المحاكمة عن بعد كحل أساسي وتدبير وقائي للحيلولة دون انتشار فيروس كورونا المستجد في أوساط النزلاء بالمؤسسات السجنية. وعليه دعا الدوري لاستحضار قرينة البراءة واستثنائية الاعتقال الاحتياطي كمبدئين أساسيين في قانون المسطرة الجنائية قبل تحريك الدعوى العمومية، مع عدم إصدار الأوامر بالإيداع في السجن إلا إذا توفرت الموجبات القانونية
كحالة تلبس أو توفر أدلة قوية على ارتكاب الجريمة مع انعدام ضمانات الحضور أو خطورة الأفعال. الفقرة المولية التشريع. التشريع على مستوى المجلس الحكومي. أولا الدراسة والمصادقة على مشروع قانون الرقم 36.21 يتعلق بالحالة المدنية، ويأتي هذا المشروع القانون في إطار تحديث الإدارة المغربية والرفع من مردوديتها ولتنزيل البرنامج الحكومي الهادف إلى تعميم الإدارة الإلكترونية التي ستمكن من تبسيط المساطر والإجراءات الإدارية والتقليص من كلفة الخدمات المقدمة للمواطنين، وذلك للارتقاء بالسياسة الاقتصادية والاجتماعية ببلادهم. ثانيا الدراسة والمصادقة على مشروع مرسوم رقم 2.21/315 المتعلق بتحديد أنشطة المؤسسات التنشيط السياحي المستفيدة من تحفيز الجبائية المنصوص عليها في المادة 36 من دون العامية الضرائب. ثالثا الدراسة والمصادقة على مشروع مرسوم رقم 2.21/476 يتعلق بإحداث تعويض عن التنقل عبر البحر لفائدة المغاربة المقيمين بالخارج المسافرين عبر الرحلات البحرية الرابطة بين موانئ فرنسا وإيطاليا والبرتغال وموانئ المملكة المغربية. على مستوى مجلس النواب مشاريع القوانين. مشروع قانون الرقم 57.19 يتعلق بنظام الأملاك العقارية للجماعات الترابية. النصوص المصادقة عليها مشروع قانون الرقم 13/21 يتعلق باستعمال المشروع الإقليمي الهندي في قراءة ثانية. ثانيا مشروع قانون الرقم 51.20 بتغيير وتسمية القانون الرقم 103.12 المتعلق بمؤسسات الائتمان والهيئات المعتبرة في حكمها. ثالثا مشروع قانون الرقم 52.20 يتعلق بإحداث الوكالة الوطنية للمياه والغابات. رابعا مشروع قانون الرقم 30.21 بتغيير وتسميم القانون الرقم 98.15 المتعلق بنظام التأمين الإجباري الأساسي عن المرض الخاص بفئات المهنيين والعمال المستقلين والأشخاص الغير أجار الذين يزاولون نشاطا خاصا. مشروع قانون الرقم 31.21 بتغيير وتسميم القانون الرقم 93.15 بإحداث نظام للمعاشات لفائدة فئات المهنيين والعمال المستقلين والأشخاص الغير أجراء الذين يزاولون نشاطا خاصا. أخيرا مشروع قانون الرقم 35.13 يقضي بإحداث تنظيم مؤسسة للنهوض بالأعمال الاجتماعية والثقافية لفائدة موظفي قطاع المياه والغابات. الفقرة المولية الجريدة الرسمية. هذا الأسبوع كاين الإعداد 3994 بتاريخ 10/6/2021 لا جديد بخصوص المساطر والقوانين. الفقرة المولية جديد مباريات التوظيف. هذا الأسبوع لا جديد يخص مباريات التوظيف. الفقرة المولية مباراة المحررين والمنتدب القضائيين. الإعلان اختيار مقررات التدريب العملي بالنسبة للمترشحين الناجحين بصفة نهائية في مباراة التوظيف المجرات بتاريخ 9 ماي 2021. وأيضا تم الإعلان بخصوص المترشحين المسجلين في قوائم انتظار المتعلقين بمباراة التوظيف المنتدبين وكذلك المحررين الناس اللي ما التحقوش بالعمل ديالهم تم التعويض ديالهم بلائحة انتظار. الفقرة الموالية جديد الماستر. لحد الآن لا جديد يخص الماسترات المفتوحة، وحاليا وصلنا للحلقة 32 من خلال الحلقات اللي سنقدمها في القناة بالنسبة للماسترات والأمور اللي مرتبطة بها بالنسبة لمعايير الانتقاء وبالنسبة لعدد المقاعد وبالنسبة لمواد المراجعة والنماذج ديالها والهدف من كل ماستر وكذلك الآفاق. وهذه قائمة خاصة بلي ماستر اللي تكلمنا عليهم، وإن شاء الله قريب فيديو غيكون حول تصنيف لي ماستر ما بين القانون العام والقانون الخاص، وكذلك تصنيف القانون الخاص مثلا الأسرة بوحدها لي ماستر اللي فيها العقار اللي كاين تجاري بالنسبة للقانون العام بالنسبة للإداري والمالي والعلوم السياسية وجميع التصنيفات بالنسبة لي ماستر اللي كاين في المغرب. بالنسبة للفقرة المولية الولوج لمهنة المحاماة. لا جديد يذكر بخصوص المهنة إلى ذلك الحين ما زلنا ننتظر خروج المسودة الخاصة بالقانون المنظم لمهنة المحاماة. الفقرة المولية الاجتهادات القضائية. الفقرة المولية البرامج القانونية. الفقرة المولية الإصدارات الحديثة. الفقرة المولية فيلم مسلسل الأسبوع. الفقرة المولية سؤال نشرة وهي آخر فقرة نشرة.
الدوري لرئيس النيابة العامة أن الاعتقال الاحتياطي عرف ارتفاعا مضطردا منذ بداية سريان حالة الطوارئ الصحي بالمغرب، وإذ كان الأصل في تطور معدلات الاعتقال الاحتياطي أن تتدخل فيه عدة عناصر ومحددات قضائية وغير قضائية، دعا الدوري إلى ضرورة اتخاذ مجموعة من التدابير من أجل تحقيق ترشيد في الاعتقال الاحتياطي. إلى أي مدى سيتم استحضار قرينة البراءة أو استثنائية الاعتقال الاحتياطي كمبدئين أساسيا في قانون مصر الجنائية قبل تحريك الدعاوى العمومية وإصدار الأوامر بإيداع في السجن؟ هادشي كاين هاد الأسبوع بالنسبة للنشر القانونية. شكرا لكم على الدعم ديالكم وعلى البارتاج، ونتمنى لكم كل التوفيق. السلام عليكم.